كنا محتارين ومفيش معانا فلوس وعايزين نروح زياره كده، فجوزي قال لي هروح اشتري. قلت له لا ما تشتريش ولا تكلف نفسك، لان طبعا لما سالنا عليها وعرفنا سعرها كان غالي جدا. قلت له انا هات لي بس لفتين جلاش وشويه مكسرات وهنا كيلو اللبن، وانا هعمل احلى صينيتين جلاش. عملت صينيه للضيوف اللي انا رايحه لهم وصينيه لنا، صينيه بالمكسرات ونصها مكسرات ونصها كاستر، وصينيه تانية كاستر كامل. وفعلا وفرت تمنها يا بنات، غاليه جدا وفرتها في البيت، وطبعا مش هتطلع بالجمال ولا باللون ده بالفخفخه والجمال ده. فعلا طلعت جميله، وعملتها فطيره مسكره زي اللي بتشرب بالظبط بس بالجلاش، ورشت عليها سكر ومكسرات وكريس كده مع الشربات اللي انا هنزل لكم طريقته. كان في منتهى الجمال، واقول لكم السر اللي انا عاملاه فيها بتخليها طعمها جميل. وفعلا طلعت وفرت كتير جدا. ولما وديتها للي انا رحت لهم قالوا لي انت عاملاها ازاي؟ قلت لهم هقول لكم على السر الخطير بتاعها. فعلا اخر فخفخه يا بنات، جميله.